متنمرين يا حبايبي، الفيديو ده مش لكم خالص، ممكن نركن على جنب والفيديوهات الجايه صدقوني انا لوحدي اوتوماتيك هعمل لكم اجزاء كده تتنمروا فيها عليا، يعني انا هبقى قصدها من الاول، يعني من الاخر ناويه اديكم فرصتكم، ولكن الفيديو ده للناس اللي عندها عقل فقط لا غير عشان ترد عليا. طب ايه اللي انت عايزه تسالينا فيه؟ ليه لما بيكون في نجمه هنا او ممثله مشهوره مثلا، فتكون الممثله المشهوره دي اي حاجه هي بتعملها برافو عليك يا فنانه، ده انت مبدعه، سقفت، رقصت، لبست مايو، لبست بيكيني، هزرت مع حد، عملت فيديو فانتازيا مثلا كده هزار وضحك اي كلام. ولو عملت واحده مننا او واحده عاديه حتى يعني بتطلع كده في الفيديوهات، اتقي الله يا شيخه ايه اللي انت بتعمليه ده؟ ما لا يا ست شوفي مكان تاني واقعدي في بيتكم. ليه؟ ما بنخش عند فيديوهات الممثلين والمغنيين مع احترامي ليهم، وانا مش ضد اللي بيعملوه اساسا، بس انا بقى مستغربه في حين دول بيقدموا فن ودول بيقدموا فن. فين المشكله يعني؟ ايه الخلاف يعني؟ فين نقطه الاختلاف اللي ما بيننا وما بينهم؟ هتقولي لا اصل هم برضه دول ممثلين من زمان، يعني هو اللي من زمان بره القانون واللي جه جديد احنا قانون جديد مثلا. فبلاقي عندها دايما تشجيع، يعني مثلا بتلاقوا التعليقات 200 300 ما اعرفش كام تشجيع، 2 3 اللي بيقولوا لها ما اعرفش فين موقفك من ايه وسؤالين. طب انت مع الناس اللي بترد دي ولا لا؟ لا انا ضاع الخلق للخالق، انا ولا معدول ولا معدول، انا بسال سؤال. اما بقى لو واحده عاديه كده مثلا لبست قط كده، او طلعت مثلا ببلوزه نص كم، او طلعت ببلوزه مش شمره، ايه اللي انت عامله ده؟ اما مثلا مش عايزه اجيب اسامي فنانين بس عشان لان انا مش ضدهم، انا بقول اهو مش ضد حد، انا ولا ضد دول ولا ضد دول، انا مع نفسي، ماليش تفكير مع حد او ضد حد. ولكن مثلا لو جت ممثله كبيره في السن شويه رقصت في فرح، شايفين بصحتها حلوه، شايفين عشان معاها فلوس مبسوطه، يا شايفين الفرحه، بصوا عشان ست شيك، ست شيك. واحنا مجرد ما نقف في فرح نعمل في فرح ايه ده، انا مبسوطه انا وعيالي وقعدنا زغرتنا وسقفنا، هتقولوا علينا في الفيديو الجنان ده. يا ستي احترمي نفسك، يا ستي عيب اللي انت بتعمليه ده على اساس مثلا حزمه وبرقص، في حين اللي كانت بترقص عندها كميه تعليقات، وانا برده مش ضد، ولكن ببقى مستغربه مش فاهماكم، زعلانين ان القرد بيتنطط، طب بتسقفوا له ليه؟ ولا انا غلطانه؟ هتقولي اصله حرام يا سيدي ليها، ما هي اكيد وهي كانت بتعمله عارفه انه غلط، يعني حرام وحلال دي سيبها بينها وبين اللي خلقها. تقولي لا ما انا لازم اوعظها، طول ما انت بتوعظ في العلن هي مش وعظ، هي فضيحه، انت بتفضحها، انت بتحط عليها الضوء. عارفين لو نص الناس اللي بتعلق تعليقات سلبيه اللي عايزه مجرد الناس تقول هي برافو لتعليقك وتعمل لك لايك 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 على تعليقك، فانت تفرح وتحس انك عملت حاجه في حين ان انت كلك مساوي. لو انت حطيت في بالك كده 1% تخش تنصحها على الخاص، ده انا ما عنديش نصيحه واحده على الخاص، كل نصايحكم على العام على الملأ اللي بيتهم من ازاز. السلام عليكم.